انا نعطيك هاد 80 درهم واجي ضرب ليا جوج ريبوات ديال هاد الورقة ديالك. ضرب ليا جوج ونعطيك انا 80 درهم. دخل معايا الريب ونضرب انا وياك المقص باش تعرف العذاب ديالها وتجرب العذاب باش تحس بال pauvreté. حنا اللي خدامين عليكم السي محمد، اللي كنضربوا تماره، فيقوا مع 4 الصباح وما نمشيو 4 العشيه، ولا عطيتونا العطاش من نسالو حتى 12. تعطينا انا bataillon ديال الريبوات نسالي لك حتى 12، نولي حالتي بحال تاع الكلب. علاش؟ على جوج ريالات. ما عندكمش الضمير؟ واش ما عندكمش الضمير اللي انبكم؟ راه اليوم الدنيا وغدا الاخرة. احسب لك هاد معاك والله لا ديتها معاك. هاد العرق ديالي يتبع بابك حتى الاخر تما ونحيدو لك من عينيك، نقطر لك عرقه عرقه كما قطرتو انا هنا الدنيا نقطروه لكم في الاخرة. شحال من ذنب وشحال من واحد غادي يتابعك، الملايين اللي غادا تتابعك. وسير الله ياخذ فيكم الحق نيابة عني وعن هاد الامة الالهية اللي كتخدم في ال ferme. سيروا الله ياخذ فيكم الحق كما معديين علينا بالجريالات، كما حاقريننا وظالميننا في هذه البلاد. سيروا الله ياخذ فيكم الحق. والمخير فيكم شحال من واحد كيدوزها عن الطباق، مخير فيكم اللي كياكل ديال عباد الله. حق اللي ليه الحق ما عايش آلي. والله لا داك النعاس بالليل. انا راه كنحط راسي بحال الحمار، كنمشي كنغسل كنحط راسي ما كنفيق حتى الغدا مع 4. قلت الله لا داك النعاس وما شربتي الدواء، اللهم بلعتي لا داك النعاس. علاش؟ حيتك ما مصفيش. صفي مع الله ومع العبد، كون على يقين غتعيش بخير. اما باش تقول باغي دي الدنيا والله. كاينه شديدة. حنا اليوم العمال ديال الفلاحة دايرين الاضراب، حيت الثمن اللي دايرين لينا ما دايرينش لينا شي ثمن مزيان. كيدونا من 6 الصباح حتى 4 ديال العشية وكيعطونا 1600. 1600 ديالاش؟ ها اللي عنده المربيه، ها اللي عنده الكرا، ها اللي عنده الماء، ها اللي عنده الضوء، ها اللي عنده مرض مزمن. ثاني ما بقيناش قانعين به، غيبقى هذا الاضراب حتى يديروا معنا شي حل. هذا اول نهار كديروا الاضراب؟ اول نهار كيديروا الاضراب وغيبقى حتى النهار يديروا 3 ايام، 4 ايام، 5 ايام، حتى كان يديروا معنا شي حل. الطلب ديالنا هما يزيدونا في الاجور، يزيدونا في الاجر. راه اش داير 16؟ راه ما دايروا والو. 16 اللي بحال ولادهم يا خويا كاينه غير في المطيشه وفي القرعة وفي الفلفله ويطحن بك حتى يقلبك يسكت. وانتم دابا العاملات ديالاش؟ حنايا ديال الموقف حنايا، وكيديونا غير ب 1600. واحد الوقت راه كيديونا ب 70 درهم. نهار اللي الموقف كيخسر كيديونا ب 70 درهم حتى الجوج ديال النهار، والدراري ما كيخدموش وكيطحن بك وجري جري جري، واه خاصو العصا يعطيها لك. ديروا شي حل بينا. التحرش في الخدمه، ملي كنمشيو كيشوفنا شي كابران ولا شي حاجة كتعجبو شي وحده ما كتبغيش تسمع، كيقول لها سيري بحالك. ما تجيش. اللي بغى داكشي راه عرف الطريق ديالو، ما غاديش تروح الصندوق تضرب الريبو على كتافها. حنا بينا حل واحد وهو يديروا معانا شي حاجة في الثمن ديال الخدمة. واش دابا بيني وبينكم عباد الله، ايطرو ديال الزيت البلدية واش كتجيبها 80 درهم، 16 100 ولا 70 درهم؟ واش عباد الله الواحد كيعرق النهار كله يضرب تماره ويمكن يصور 50 درهم ولا 60 درهم، وتمشي عند مول البطاطا ومطيشه والبصله تساليها، وباش تخلص الكرا وباش تخلص الماء وباش تخلص الضوء وباش تخلص الدراري المدرسة وباش تخلص الكتوبه وباش الا مرض لك شي واحد وباش تصاوب اتاي وباش تشري السكر، هادشي كله ما كاينش. وتجي وتقول لنا راه مطيشه كدير 9 ديال الاورو في الدول الاوروبيه. على الدول الاوروبية عندها نفس الحد الادنى اللي كاين، الاجر الادنى اللي كياخذ المواطن. على الدول الاوروبية عندنا نفس النسبة المئويه ديال البطاله. واش مطيشه عباد الله ندخلوها في هادشي هذا؟ واش مطيشه ديالنا غتدخلوها لي في هاد المشاكل؟ ياك المحروقات ما هضرناش عليها حيت قلنا كتجينا من دول اخرى وكاين حروب وكاين تضخم وكاين، يلا سيدي ما صرتناها حنا، اكل الدهر عليها وشرب، المحروقات وامور اخرى، ولكن تنوصلوا المطيشه والبطاطا والبصله، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. بطاطنا هذه بطاطنا ومطيشتنا هذه وبصلتنا هذه والماء ديالنا والبذور ديالنا والاسمنت ديالنا. ما خصناش نسكتوا عليه، خص كلشي يخرج يهضر. ما بقيناش قادرين نصبروا. انا ما كرهتش وحده منهم نخرج غدا يقول لي الحرب نخرج، شي غدا يقول لي الحرب نخرج. هادشي راه بزاف، حتى واحد ما خصو يسكت على هادشي. تقهرنا تقهرنا هاد التحاليل. لو امك مريضه، باك مريض، تمشي للسبيطار يعطيك rendez-vous على 7 شهور تتموت. ملي تموتي 7 شهور، اش من السي، اش من السي، شنو هو السي اخنوش؟ واش من السي؟ سيدنا والله كاين لا السي لا والو. وحنا الملك دابا تنقولوا له دي شوف لنا الحل، حنا راه عيينا، ما بقى لا سي لا حتى حاجة. اش من السي ولا ما الدجاج ولا 500 ريال الحي، واش الدر واش غياكل الدجاج؟ مازال البيضة 36 في رمضان، فلفله 30 درهم، هادشي بزاف. المعيشة غلات. كنطلبوا سيدنا يشوف فينا. الدرويش كلا العصا، واش غير العدس اللي حنا دراوش ناكلو ولا ب 500 ريال؟ بزاف هادشي. مطيشه. كلشي غلا، كلشي غلا بزاف هادشي. المعيشة غلات، وهاد dessert كياخدو ما بقيناش نوصلو. تفاح 400، 300، مطيشه، كلشي غلا، الفلفله، الخضره، الفنجان، كلشي كلشي بزاف هادشي. كل الزيت ولا 2400، حنا عندنا ما بقيناش نقدروا نوصلوا شي حاجه. اللي سوا الدرويش اللي ما خدام شنو يدير؟ الماء والضو كلشي غالي. كنخدموا هنا في ال marché ديال إنزكان، بالقطاع ديال ال marché الطماطم، فهمتي؟ حنا خدامه كنخدموا مع الدراري هنايا، ما كيديروا معنا والو. السيد كيصور زبالة ديال الفلوس، ما كيدير معنا حنا والو. 8 ريال الصندوق، حنا باش كناخذوا السلعة كنهضروا معاهم صحتنا على والو. خدامه، انت شوف الكاميرا، الخدامة ما واقفين، خدامه ما واقفين. الناس كتصور عباد الله، تحط 600 صندوق، 700 صندوق، والخدام يبدا يبوفري عليه ويضرب عليه تماره، والو ما كيصور الخدام كاع. لا طار الخدام تاعي كيصور شي 100 درهم، هبط عليه شي 300 صندوق ولا 400 صندوق يصور 100 درهم. مول triporteur مسكين تا هو ما عندوش l'essence، شحال من حاجه. ها هو الدرويش، تا هو يوقف عليه 200 درهم. ما عندك والو، ما عندك والو. خدام لا درس لك شي صندوق ولا شي حاجة ما يعقلش عليك ويقول لك ما كاين والو. يصور 6000 ولا 7000، نهار كدير مطيشه 6000، 5000، كاع ما يتسوق لك، كاع ما يشوفش فيك. ونهار دير 400، 600، الله بيشوف الخدام هو اش راه ما والو هادشي. ولا ما كانش الخدام في هاد الحرفة راه ما كاين والو. باش نقول لك واحد الحاجه، بنادم واخد الضغط، ما كانش الخدام ما كاين والو. السيد كيجيب مطيشه والو، ولا ما كانش ليه الخدام راه ما غاديش يبيع مطيشه، واخا ما عرفت كيما تكون. هادشي اللي عطا الله. راه بغيناهم يديروا معنا لقاو شي حل. 8 ريال الصندوق راه ما دايرين لنا والو. يديروا معنا 16 ريال الصندوق، 8 ريال الصندوق ما دايرة معنا والو. راه تقاروا هاد البوفريه والخدامه كلشي تقار. راه 200 صندوق تهبط جوج الناس 1600، اقول لي 1600 ما قاصحة 1600. راه 200 صندوق يعطينا 100 درهم على الاقل ولا 3000 ريال، عطينا 1600، 1600 حنا راه كنضربوا اكارو، الله يعفو علينا. سيدي هبط لك عاوتاني 300 صندوق، يقول لك جابت القده والقده والقده، والخدام راه واكل العصا، راه واكل العصا الخدام، راه الخدام واكل العصا. هاي ديال كي دايرين. انا مني اول واحد وجبت، واحد مولا ستة الوليدات، جينا من قلعه سرقنا، راه والو ما يديروا معنا والو. راه يصوروا الفلوس والو. هذا يقول لك هاي يبكي يمشكي وينعدم. لا راه خاصنا راه ما والو. 8 ريال الصندوق ما دايرين معنا والو فيها، ما دايرين معنا فيها والو. 8 ريال الصندوق خاصهم يديروا يزيدوا لينا شويه، راه ما دايرين لينا والو. راه قهروا الخدامه، راه قهروا الخدامه، راه بداو كيهربوا. واحد الدري مسكين البارح يلاه جات شهر هو مريض، هبط ما عرفتش 40 صندوق تلوى فيه عظم، عنده ستة الوليدات، هو ناعس. جا البارح مسكين، جا قال لك راه لينا باش نديروا ندوزو رمضان. راه ما حاله ما والو، قادوا معنا، راه كيقهروا فينا هادو، راه والو، راه والو. تهبط 200 صندوق، 300 صندوق، حتى شي حاجه. هادشي اللي.